السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير. اليوم بغيت نتكلم على واحد الموضوع اللي مهم في الغايه، واللي هذا الموضوع وقع فيه واحد النقاش حاد، واحد الجدال اللي هو حاد في القبه ديال البرلمان ما بين البرلمانيين، الحكومه، وكذلك المأجورين اصحاب المهن الحره. اذا بغيت نتكلم بمعنى اخر على المقاولين الذاتيين، المقاول الذاتي. اذا نرجعوا للسياق قبل ما يخرجوا هاد لي كارت ديال المقاول الذاتي. اذا بالنسبه لهاد الناس هادو قبل ما يوليو مقاولين ذاتيين كانوا كيخدموا في القطاعات الغير المهيكله. اذا كنقول قطاع غير مهيكل، اي مثلا بحال داك الناس اللي عندهم مثلا فراشات، مثلا بحال بلومبي، كتلقى بلومبي مثلا كيشد بارطومو كي اصطالي مثلا الماء، ولا شي واحد مثلا تريسيان مثلا مول الضو كي اصطالي مثلا الضو في بارتمان مثلا بواحد الشيفر دافير مثلا ديال 100,000 درهم على حسب. وكتلقاه في القطاع الغير المهيكل ما عنده حتى شي ورقه، ما عنده لا شركه، ما عنده حتى شي حاجه، الضريبه ما كتستافدش من دار الضريبه ما كتستافدش منه، بمعنى اخر ان الحكومه ما كتستافدش منه. وهو من طبيعه الحال الا بغى يخدم مع واحد الشركه مثلا طلباتو واخا حريفي وعنده كفاءه وعنده كومبيتونس، ديك الشركه طلب منه مثلا انه يعطيها لا فاكتور، هو ما عندوش لا فاكتور. علاش؟ حيت ما عندوش شركه وما عندوش مقاول ذاتي. الحكومه شنو دارت؟ بغات ان باش تستافد من هاد الناس هادو، وتا هما انهم باش يستافدوا بطبيعه الحال باش انهم يشدوا خدامي بزاف ويخدموا مع شركات كبار، ان دخلتهم في خرجتهم من القطاع الغير المهيكل الى قطاع مهيكل، اي رجعوا في القطاع المهيكل، اي تا هما رجعوا انهم كيخلصوا الضرائب ديالهم، رجع من حقه انه يعطي لا فاكتور، من حقه انه يتعامل بلي شيك، يتعامل بلي بون، يتعامل مع شركات كبرى، ما بقاش في القطاع الموظفين في القطاع الغير المهيكل. اذا هذا هو واحد التوضيح ديال هاد المقاولين الذاتيين باش نعرفوا بعدا شكون هما هاد المقاولين الذاتيين. انا قلت لكم شكون هما هاد المقاولين الذاتيين. اذا من ان رجعت عنده لاكارت ديال المقاول الذاتي كما قلت لكم الحق، ولات عنده لا فاكتور، ولا عنده واحد الماتريكول مهني بروفيسيونيل، النيميرو ديال لاكارت ديالو مهني، يا اما يكون كيتسمى مثلا الغرفه الصناعيه ولا الغرفه التجاريه ولا الغرفه ديال الفلاحه على حسب. ان الدوله كانت فرضات عليهم قبل القانون الجديد ديال القانون المالي ديال 2023 كانت فرضات عليهم ان كل معامله كيتعامل بها مثلا الشيفر دافير، المجموع ديال الفلوس اللي عنده الا كانت قل من 80,000 درهم، قل من 8 ديال المليون، 80,000 درهم قل من 8 ديال المليون، انه كيخلص عليها 1%. نعطيكم مثال، مثلا هذا المقاول الذاتي مشى عند شي شركه جد منها شي بروجي، داك البروجي شدو منا ب 8 المليون، اذا هو ما غاديش يربح من طبيعه الحال 8 المليون، يقدر هو يربح مثلا واحد 10,000 درهم ولا 20,000 درهم، اذا هو راه عنده السلعه ديالو تما، اذا يخلي واحد تقريبا واحد 50,000 درهم ولا 60,000 درهم ديال السلعه، وكتبقى له واحد 10,000 درهم ولا 20,000 درهم ديال يده كيخلص عليها 1%. 1% راه لا شيء. وبالنسبه للناس اللي عندهم شيفر دافير كبير، بالنسبه للناس اللي خدامين في القطاع ديال الخدمات اللي عندهم الشيفر ديال 200,000 درهم، اي 20 مليون سنتيم، انهم حتى هما تقريبا كيخلصوا عليه كما قلت لكم 1%. وتا الناس اللي خدامين في القطاع ديال التجاره والصناعه والفلاحه عندهم شيفر دافير حتى هما كبير ديال مثلا 500,000 درهم، اي 50 مليون سنتيم، حتى هما تقريبا نفس الشيء. ولكن شنو وقع من هذا الشيء كامل؟ اشنو وقع؟ دابا انا كنشرح لكم بواحد التفصيل، كنمشي معكم ايطاب ايطاب باش ان كلشي غادي يفهم بطبيعه الحال. اللي وقع هو هاد المقاولين الذاتيين ولاو كيديروا الخواطر. بمعنى اخر مثلا كتلقى ساليري، هو موظف اجير كيخدم في واحد الشركه مثلا، نقولوا كيخدم هاد السيد كيخدم ب 5,000 درهم، اذا مول الشركه كيخلصوا ب 5,000 درهم وكيخلص عليه لاسينيسيس وعنده بزاف ديال البروجي، وهو داك 5,000 درهم كتمشي منها الضريبه على الدخل، كيخلص عليها شي حاجه. شنو قال له مثلا مول الشركه؟ قال له اسيدي انت كتربح معايا 5,000 درهم والدوله كتقطع لك واحد الاخر، كتبقى انت واحد 4,500 درهم اللي كتبقى لك صافيه، انا نعطيك اسيدي 5,500 درهم غادي نعطيها لك، ولكن بشرط انك تولي مقاول ذاتي، تصوب لاكارت وها نتايا مقاول ذاتي خدام معايا، انا في التزوير. علاش؟
ملي كيرجع مقاول ذاتي ان داك مول الشركه كيقول لهم بلي انا راه ما عنديش لي ساليري بزاف وكي كتشغالو مثلا اي حاجه باش يشراها كيشريها بلي فاكتور باش هو ما تجيش عليه الضريبه، باش الدوله ما تنزلش عليه بالضرائب بزاف، سواء بالنسبه لا تاكس بروفيسيونيل ولا بزاف ديال الضرائب ما تنزلش عليه. اذا ملي ولاو كيديروا الخواض هنايا الحكومه ناض جمعات كلشي شربكات كلشي، ماشي تعاقب داك المجموعه اللي كدير الخواض، لا، قالت لهم باللي كاع المقاولين الذاتيين اي معامله عملوها واللي عندهم الشيفر دافير قل من 80,000 درهم، قل من 8 المليون، انهم يخلصوا 1% على المعامله، واللي فوق 80,000 درهم انه يخلص 30%. شنو هي 30%؟ راه شي راه كيخلع. اذا بمعنى واحد اخر ان مثلا انايا مقاول ذاتي، مثلا انا ميكانيك مشيت خدمت مع واحد الشركه نصوب لها شي حاجه مثلا شي الات شي، غنشد منا بروجي مثلا ب 200,000 درهم، ديك 200,000 درهم غادي نقسموها على جوج، ديك 8 المليون غنخلص عليها 1%، وديك 12 المليون غادي نخلص عليها 30%. اذا داك البروجي جديتو انا ب 20 مليون غنخدم عليه، واش انا هذيك 20 مليون كلها ربح؟ ماشي كامل ربح. اذا داك البروجي نقدر تكون عندي السلعه ديالي اللي حط انايا وكلشي شاري من جيبي تقريبا واحد 17 مليون ولا 18 مليون، تبقى لي مليون ربح غتديها لي هنايا الدوله. وهنايا دابا فين وقع هذا الجدال ووقع هاد كما كيقولوا واحد المثال مغربي كيقول لك باللي حوته كتخنز شواري حشاكم حاشا السامعين، اي بمعنى هاد الناس هادو حرموها على هاد الناس اللي كيخدموا بنيتهم وكيخدموا. وهو حاجه واحده اخرى، هاد السيد عاوتاني الا كان كيخدم خدام مثلا مع 5 ديال الشركات، كيخدم مع هاد الشركه شد بروجي عندها ب 10 المليون، وهاد الشركه خدم مع كل شركه كيخلص 30% فوق 8 المليون، 1% قل من 8000 درهم. ولكن الا كان انه خدام مع شركه وحده بروجي واحد مع شركه وحده، هنا كيخلص 1% قل من 80,000 درهم 8 المليون، وكيخلص 30% اكثر من داك الشيء اللي بقى. مثلا شد داك البروجي داك 2 المليون كيخلص عليها 30%. وانتم ديروا عمليه حسابيه وشوفوا. هذا واحد المشكل اللي راه كبير، وواحد الجدال اللي راه حاد، وهذا بطبيعه الحال ماشي بحال الشكل اللي عنده لا سوسيتي. وهما باش عرفوا الناس هذه الطريقه، باش عرفوا بلي انه وقع الخواض، بحيث انهم ولاو كيشوفوا العدد ديال لي ساليري، العدد ديال الاجراء بدا كينخفض بزاف، والعدد ديال المقاولين الذاتيين بداو كيطلعوا بزاف. ومن هذا الشيء كامل بلي انهم ما عندهمش واحد المقاوله على ارض الواقع، ما عندهمش واحد الورشه، ما عندهمش واحد البيرو، ما عندهمش مثلا تعاونيه ولا جمعيه اللي تبين على ارض الواقع باللي ان هذاك راه مقاول ذاتي. وبالتالي باللي ان الحكومه دابا حاليا في القانون المالي ديال 2023 رجعوا ان المقاولين الذاتيين ملزمين باش انهم يخلصوا 30% فوق 80,000 درهم. وهذا الشيء بطبيعه الحال راه داك الناس ما غادي يبقى لهم والو، وخاصو انه كل 3 شهور خصو يديكلاري بالشيفر دافير ديالو كامل، ماشي بحال الشركه. كما قلت لكم الشركه كيكون عندها واحد الشيفر دافير وكتخدم 3 شهور كديكلاري، ولكن هي كتدبر الامور ديالها، كتاخذ لي فاكتور، كتشري لي فاكتور، كيكون عندها لي سارج، كتقوي لي سارج باش انها الدوله ما تنزلش عليها بالضرائب بزاف، ويكون داكشي مزيان. المهم نتمنى ان الميساج يكون وصل وتكونوا فهمتيو شنو كنقصدوا بالمقاول الذاتي. يلا الله يعاونكم، وان شاء الله نتلاقاو في واحد الفيديو جديد اللي بارطاجيو فيه معلومه جديده، وبارطاجيو هذا لا فيديو، وخليو لي الاراء ديالكم بطبيعه الحال في لي كومونتير وفي التعاليق.